أبو ذر جندب بن جنادة الغفاري، صحابي جليل ومن السابقين إلى الإسلام. قيل إنه رابع أو خامس من دخل في الإسلام، وأحد الذين ظهروا بالإسلام في مكة قبل الهجرة النبوية. كان أبو ذر الغفاري في الجاهلية يتكسب من قطع الطريق، كما كان موحدا ولا يعبد الأصنام. وحين بلغته الأخبار بأن هناك من يدعو للتوحيد في مكة سارع إلى الإسلام، فكان من السابقين إلى الإسلام. هاجر إلى المدينة المنورة بعد غزوتي بدر وأحد، ولزم الرسول صلى الله عليه وسلم وشارك في غزواته. شهد أبو ذر فتح بيت المقدس مع عمر بن الخطاب، وأقام في الشام، وتسببت حدته في فساد العلاقة مع والي الشام معاوية بن أبي سفيان. فكتب معاوية يشكوه إلى عثمان بن عفان بأنه أفسد عليه الشام، وطلبه عثمان. فخرج أبو ذر إلى المدينة، وفي المدينة حدثت خلافات، فخرج إلى الربدة وتوفي فيها، وصلى عليه عبد الله بن مسعود وألحده بنفسه. كان أبو ذر زاهدا عالما، قال عنه الذهبي في ترجمته في كتابه سير أعلام النبلاء: وكان رأسا في الزهد والصدق والعلم والعمل، قوالا بالحق، لا تأخذه في الله لومة لائم، على حدة فيه. نشأ أبو ذر الغفاري في مضارب قبيلته غفار، أحد بطون بني بكر بن عبد منات بن كنانة، وكانت مضاربها على طريق القوافل بين مكة والشام، واشتهرت بالسطو على القوافل. أما اسمه ونسبه فقد تضاربت فيه عدة أقوال، والمشهور والثابت أن اسمه هو جندب بن جنادة. أما أمه فهي رملة بنت الوقيع الغفارية، وهو أخو عمرو بن عبسة السلمي لأمه. كان أبو ذر الغفاري في الجاهلية يكتسب رزقه من قطع الطريق، وعرف عنه شجاعته في ذلك، فكان يغير بمفرده في وضح النهار على ظهر فرسه، فيجتاز الحي ويأخذ ما يأخذ. ورغم مهنته تلك كان موحدا ولا يعبد الأصنام. وذكره محمد بن حبيب البغدادي في من حرم في الجاهلية الخمر والسكر والأزلام. حين بلغته الأخبار بأن هناك من يدعو للتوحيد في مكة سارع إلى الإسلام، فكان من السابقين إلى الإسلام، على خلاف أكان الرابع أو الخامس انضماما إلى الإسلام. ووردت روايتان حول قصة إسلامه. الأولى أنه بلغه مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لأخيه أنيس: اركب هذا الوادي فاعلم لي علم هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي يأتيه الخبر من السماء، واسمع من قوله ثم أتني. انطلق أنيس وسمع قوله، ثم رجع إلى أبي ذر فقال له: رأيته يأمر بمكارم الأخلاق ويقول كلاما ما هو بالشعر. فقال أبو ذر: ما شفيتني مما أردت. فتزود أبو ذر وقدم مكة، والتمس الرسول صلى الله عليه وسلم وهو لا يعرفه، وكره أن يسأل عنه حتى أدركه بعض الليل، فاضطجع فرآه علي بن أبي طالب، فعرف أنه غريب، فلما رآه تبعه واستضافه 3 أيام، ثم سأل عن سبب قدومه. قال أبو ذر: إن أعطيتني عهدا وميثاقا أن ترشدني فعلت. ففعل علي فأخبره، فقال: إنه حق، وإنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا أصبحت فاتبعني، فإني إن رأيت شيئا أخافه عليك قمت كأني أريق الماء، فإن مضيت فاتبعني حتى تدخل مدخلي. ففعل، وانطلق يلحق به حتى دخل على الرسول صلى الله عليه وسلم، وسمع من قوله:
فأسلم لوقته. ثم أمره الرسول صلى الله عليه وسلم قائلا: ارجع إلى قومك فأخبرهم حتى يأتيك أمري. فقال أبو ذر: والذي نفسي بيده لأصرخن بها بين ظهرانيهم. فخرج حتى أتى المسجد فنادى بأعلى صوته: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. فقام القوم إليه فأوسعوه ضربا حتى أضجعوه. وأتى العباس بن عبد المطلب فأكب عليه ليمنع عنه وقال: ويلكم، ألستم تعلمون أنه من غفار وأنه من طريق تجارتكم إلى الشام؟ فأنقذه منهم. أما الرواية الثانية فقد رواها مسلم في صحيحه عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر: انطلق أبو ذر بعدها إلى قومه امتثالا لأمر النبي صلى الله عليه وسلم لدعوتهم إلى الإسلام، فلبى نصف قومه دعوته وأقام فيهم يقيم معهم شعائر الإسلام، يؤمهم كبيرهم إيماء بن رحضة الغفاري، وبقي نصفهم الآخر على شركه حتى هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، فأسلم بقية قومه وتبعتهم قبيلة أسلم، ثم وفدوا على الرسول صلى الله عليه وسلم وفيهم أبو ذر، فدعا لهم النبي صلى الله عليه وسلم. وكان مقدم أبي ذر على الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة بعد غزوة أحد. وقال ابن قتيبة: لم يشهد بدرا ولا أحدا ولا الخندق، لأنه حين أسلم رجع إلى بلاد قومه فأقام فيها حتى مضت هذه المشاهد، ثم قدم المدينة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما إن هجر أبو ذر حتى لازم النبي صلى الله عليه وسلم وشاركه في غزواته. قيل إن النبي صلى الله عليه وسلم آخى بينه وبين المنذر بن عمرو. قال ابن إسحاق: آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أبي ذر الغفاري والمنذر بن عمرو أحد بني ساعدة. وأنكر محمد بن عمر هذه المؤاخاة، قال: لم تكن المؤاخاة إلا قبل بدر، فلما نزلت آية المواريث انقطعت المؤاخاة. يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم استعمل على المدينة أبا ذر لما خرج إلى غزوة ذات الرقاع، ويقال إنه استعمل عليها عثمان بن عفان، ولما خرج الرسول صلى الله عليه وسلم غزوة بني المصطلق استعمله على المدينة. وقيل إنه استعمل نميلة بن عبد الله الليثي، كما حمل أبو ذر راية قبيلته غفار يوم حنين. ولما انطلق النفير ليجمع الرجال للمسير إلى قتال الروم في غزوة تبوك، تحسس المسلمون المتخلفين عن الغزوة وأعلموا الرسول صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا رسول الله، تخلف فلان. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: دعوه، إن يكن فيه خير فسيلحقكم، وإن يكن غير ذلك فقد أراحكم الله منه. حتى قيل: يا رسول الله، تخلف أبو ذر، وكان بعير أبي ذر قد أبطأ به، فأخذ متاعه فجعله على ظهره وخرج يغدو السير يتبع الجيش ماشيا. ونظر ناظر فقال: إن هذا لرجل يمشي على الطريق. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كن أبا ذر. ولما تأمله القوم قالوا: هو والله أبو ذر. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: رحم الله أبا ذر، يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده. كان أبو ذر أثناء إقامته بالمدينة يقوم على خدمة الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى إذا فرغ من خدمته أوى إلى المسجد لينام. وجده الرسول صلى الله عليه وسلم يوما نائما في المسجد، فنكته برجله،
فاستوى أبو ذر جالسا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ألا أراك نائما؟ قال أبو ذر: فأين أنام؟ هل لي من بيت غيره؟ فجلس الرسول صلى الله عليه وسلم إليه ثم قال: كيف أنت إذا أخرجوك منه؟ قال أبو ذر: ألحق بالشام، فإن الشام أرض الهجرة وأرض المحشر وأرض الأنبياء، فأكون رجلا من أهلها. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: كيف أنت إذا أخرجوك من الشام؟ قال: أرجع إليه فيكون بيتي ومنزلي. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: فكيف أنت إذا أخرجوك منه ثانية؟ قال أبو ذر: آخذ إذن سيفي فأقاتل حتى أموت. وكشر الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: أأدلك على خير من ذلك؟ قال: بلى، بأبي وأمي يا رسول الله. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: تنقاد لهم حيث قادوا حتى تلقاني وأنت على ذلك. ولما اتسعت رقعة دولة الإسلام في آخر حياة الرسول صلى الله عليه وسلم، سأل أبو ذر الرسول صلى الله عليه وسلم الإمارة، فأبى الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: إنك ضعيف، وإنها خزي وندامة، إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها.